Donc j'ajoute l'activité, donc nouveau, new activité. On choisira en petit activité. D'accord, là le nom doit être significatif, c'est qu'on a un domaine. باش نديرو main مثلا calcul calcul حلو بيدنا calcul. Je vais cocher هاد الانشر باش يزيد لي واحد الباليز intent filter. Je fais finish. هادشي لا qu'est-ce que je fais هادشي درنا alors finish. En attendant, donc il me donne ça c'est juste GitHub parce que les connectés au serveur هذا الكود يمشي ديريكت للسيرفر في الريزو يمشي ديريكت للسيت ديال GitHub si je veux il abrite. Ok, عندي classe Java سميتها main calcul qui hérite d'une classe app compact activity et app compact activity ملي كتهريتي من activity كاينه كلاس وحده سي activity كيهريتيو منها غير هذه كانت في واحد شي فيرسيون في اندرويد وتزاد les méthodes parmi les méthodes que je dois hériter كاينه on create mais c'est pas la seule شنو كنا كاينه on create on pause on resume on start d'accord on pause هي من اللي كتخرج من activity وتمشي لوحده اخرى كنتي كدير مثلا واتساب ومشيتي ابل تليفون كتطلع لاكتيفيتي ديال ابل تليفون كتمشي كترجع عاود ثاني كدير عاود اون ريزيم هي ترينيسياليزي. D'accord. Qu'est-ce que vous remarquez ici r.layout.activity main calcul. Layout هنا ça fait référence au dossier layout اللي كاين هنا في الريسورس هو هذا بمعنى il fait référence au fichier هذا اللي زدنا دابا activité calcul فين هو سميتو main calcul راه هنايا je la vois main calcul voilà هو envers voilà c'est celui بغيت ندخل من هنا شوف غادي نكليكي بالكونترول ندير كونترول شوف كونترول كليك المهم هنا كيعيط لهاد ليزيليمون هنا غنديرو الكود بور ريكيبيري ليزيليمون جو في activité نديرو بعدا الديزاين donc premier objectif le design donc là vous avez la fenêtre ici là كان عندكم شي مشكل que le composant ne s'affiche pas il est possible que de changer juste le thème de app thème vers maintenant panel mais هنا moi je pense que j'ai corrigé المشكل constraint layout هنا c'est par défaut غادي ندير لها convert نحولها ل convert to linear layout applique text شوفوا شنو دار دابا ها linear layout اش خاصو l'orientation تقدر ديرها بالجرافيك نديرها انا بالكود مره باش donc android de point orientation quelles sont les valeurs autorisées verticales parce qu'on a déjà le schéma XSD ديالو d'accord داخل شنو نقدر ندير اول كومبوزون عندي ماشي لابيل تما ياك عندي تكست فيو غنديروا له ان سورت دو بلاس هولدر كنا درنا يمكن في التي بي هينت ياك باش تبان دوني ا ولا دوني بي دونك لاحظ هنا من كدير انفيريور بوفي انسيري لي كومبوزون ممكن ندير سبينر هو يعطيني سبينر كيس كيل في سي لا فنتر تقدر دير هنا وتزيد خصائص اللي يعجبوك اي دي ما راهش مدير هنا يقدر يتزاد تقدر تزيدو ولا بغيت دير android de point id et il va vous aider pour le faire mais l'id il faut faire @id / le nom de l'id جديد اللي بغيت ok mais si je veux travailler vite je peux utiliser l'outil graphique donc linear layout il est vertical يلا نرسمو دابا لي كومبوزو rapidement donc عندي une zone de texte ناخذوا العاديه بلان تكست بلاش تكست فيو فوالا الاولى زد تكست فيو وحده اخرى زد ان بوطون les boutons sont horizontales ياك ديال بلوس او موان alors qu'est-ce que je dois faire المشكل الا جريت بوطون شوف شنو يوقع كلشي يولي البوطون الاول مثلا هو زائد ياك البوطون الثاني يكون هو ناقص شوف شنو يدير بار ديفو يحط فيرتيكال دونك شنو الحل لوكالمون اي اون بليس لاحظوا بان البوطون شد داك الشيء اللي لقى لاسباس هو الايديت تكست بوركوا يا اون بروبريتي كيفاش ما تبارك خدا داك الشيء اللي لقات بار كونت البوطون هنايا مثلا نقول له في الويديت ici ما تاخذش الا لو كونتوني لا طاي تقريبا ديال الكونتوني بيان سور افيك كيلكو بادينغ لاحظ معايا دابا البوطون شفتوا البوطون كي ولات بوطون كيا layout widget web content et un bouton qui a layout widget match parent يعني بحال كنقولوا ressembler à la taille disponible في le parent هو linear layout
اللي كانت لينير لايوت عندها 1000 بيكسل تا هو غيتوسع على 1000 بيكسل. اسكو سي اوكي؟ الوغ حنا مبغيناش هذا الشيء ياك، جو في سيبريمي هادي ونسيبريمي هادي، بغينا نديرهم اوتوماتيكمون اوريزونتال باش نتهنى انا من هذا. دونك غادي نقلب على لي لينير لايوت كيتسموا لي لايوت نيت، ماشي لي كونتينر، لي لايوت فيرتيكال ياك، لا اوريزونتال. جو في لي غليسي مزيان. فين هو هذا، ولكن راه شاد لينا عاود ليسباس كله ديال الارتفاع ياك. غنشوفوا واش دار. ارتفاع بزاف ياك، غادي حيت راه باقي غنزيدوا له الريزلطا. دونك في الارتفاع ندير له ويراب كونتنت. بالنسبه للويديت ماشي مشكل، خليه ياخذ ليسباس. فوالا دابا راه صغير، دابا راه في هذا الخط هذا. Glissons donc les composants avec lesquels je vais travailler les boutons. Bon, كاين انواع اخرى ديال لي بوطون. الا بغيتو ديروا ايماج بالبوطون راه واجده، كاين عندنا ايماج بوطون هو هنا سي جو لي غليس. غادي يطلب منك اش من تصويره بغيتي بيان سور، غتقول له واش كوبيتي شي ايماج في الدراوا، تعطي له لو شومون ديالها. دونك هنا il fait en hauteur ici يتعطل لينا. نشوفوا البروجي مثلا، ناخذ شي تصويره، خذ هذه ديال لانيج مثلا. شوف هذه كامله بوطونه دابا، كامله بوطون داكوغ. ولكن ما غاديش ما عندهاش معنى هذيك. خليو دابا هذا البوطون حيدها ليا، نديرو حنايا بوطون لا فين غنأجوتيهم بعدا في اللينير لايوت اللي وسطاني، يعني لين اين بوطون شحال. ولكن اتوندي ياك ما دار ماتش بارن تما في البوطون انت هو نحضو معاه. لا ويراب كانت مزيان دونك البوطون مزيان. نزيد بوطون واحد اخر في اوريزونتال، نزيد بوطون واحد اخر. كتلاحظوا كيس كيلا في راه قدم دابا باش ok, d'accord. Alors après la linéaire layout, je vais le réduire ici. تحت هاد linéaire layout اللي جمع لي les boutons des événements, qu'est-ce que je vais en ajouter? Le résultat. On a choisi de le faire dans un texte. ممكن ديروا انت في شي حاجه اخرى ماشي مشكل. ولكن هنا غادي احاول اجوتي اجوتي لينا فين باش اجوتها لينا في لينيا لاط اوريزونتال، خصك تحضي معاه اجوتي في هذا فوالا. سينو سي سا بلوك ici في هذا الجليسي ديبوزي il faut utiliser l'XML. غادي تجي تجمع هاد لينير لايوت تشوف، نشوفوا واش دار. حطوا لنا الفوق ماشي بلاصتو هذا، غادي نشدوها ندير له كونترول اكس. دونك عندك زون دو تكست، ايديت تكست زون دو تكست واحده اخرى. واخيرا لينير لايوت اللي جامع لي بوطون اي تحتو غندير مون تكست فيو. اوكي jusqu'à maintenant c'est ok, d'accord. تكست فيو اشنو دارت لينا؟ خدات بزاف. في ارتفاع الورق كانت لا مشكل في الهيت هو اللي ما عرفتش غيكون موراه. اجوتيو موراه شي تصويره ماشي مشكل، اجوتيو شي ايماج فيو داكور. ايماج فيو شوفوا شي ايماج هنايا باليت ايماج فيو. كيس كنا ايماج بوطون ايماج فيو. غنجرو تحتو ان ايماج ici فوالا. غادي يقول لي اختار تصويره. مو جو في فيغ هاد لا فوتو، نتوما تكوبيو اللي بغيتو ولا خذوا شي فوتو واجده بحال هادو ديال كيكونوا كاينين في الاندرويد ياك. ناخذوا هادي فوالا. يبقى واخا نصغرو غادي يكون عندنا مشكل. المهم اوكي. Maintenant vous pouvez exécuter sur votre téléphone qui est en ligne ou le téléphone qui est en câble USB مثلا. Vous pouvez exécuter ici si vous voulez. En attendant qu'il s'exécute, on va modifier le code. يلا إلا جيت دابا الجهة ديال جافا خصني نعرف الايديات باش ندير لي زيفينمون ندير الكود كي فا فيغ لي كالكول. الوغ لو ليستنر تقدر تامبليمونتي من هنا، دير امبليمنت فيو بوان اون كليك ليستنر غادي نحتاجو امبورتيو هادي غنديرو الت اونطري وي اون كليك ليستنر. علاش ما عرفاش غنعاود نشوف بوان اون كليك ليستنر. هاي مزيان. اش غيقول لي دابا هنا بحال هادي درتو في سي شارب دو بوان هيريتيتو من انترفاس ولا كلاس ابستريت. Il va me demander de définir les méthodes. شوف غيقول لي هنا
il va me demander de allez, السلام عليكم. هاد view on click listener. View c'est une classe et on click listener c'est une classe. ولكن إلا مشينا ليها regardez quand je clique راكم هضرنا على القضية c'est une interface. كاين لا méthode à définir c'est on click. ما كتبان لكمش هادشي de quoi il s'agit là. Donc il a été implémenté خصك تقول لي on click مزيان. مي هنا في الكود اللي كنا درناه في المثال ديال سوم درناه لوكالمون درنا كلاس انونيم درتو سيت اون كليك ليستنر نيو فيو اون كليك ليستنر وديفينيتي اون كليك داخليا مي ممكن نديرها هاد لا كلاس اكتيفيتي كامله تولي من نوع اون كليك ليستنر مي جو في با فو كومبليكي بور لانستون في هذا المثال ما غاديش باش ما نكثرش عليكم كاين ثاني اللي الطريقه اللي يقول لك سهله مثلا هي تجي دير هنا البوطون فين هي البوطون غادي تجي تقول مثلا بغيتي دير هاد كليك على البوطون ياك غتمشي تقلب على اون كليك هناك مي هادي اتونسيون سي با تو لي كومبوزون كي سون بريباري بور سا ها هي اون كليك ياك غتجي تقول هنا مثلا افيشي الميثود باقا ما كايناش راه غطلع واحد ليرور دابا انا نجي البوطون هنايا غادي نلقى في شي بلاصه راه مسطر فين كاين لينير لايوت هم مجموعين هنا لينير لايوت البوطونه اللي درت فيها اون كليك فين هي هادشي جوست نديروها من هنا ماشي مشكل مثلا ندير هنا اون اندرويد ديما البريفيكس اون كليك ياك فوالا غنسمي لا ميثود افيشي غنسمينا هنا il va l'appeler فين خصها ديفيني هاد لا ميثود في لا كلاس جافا دونك تقدر تجي تكليكي هنا باردون ايوا غتجي تقول كريي لا ميثود افيشي فين كريا شوف فين رجعنا دون لا كلاس اكتيفيتي هنا راه الليستنر غيدار وغي اجوتي له الكومبوزون اون كليك ليستنر ويعطي لا ميثود مي داكشي دايرينو بان كود كي مستعملين فيه لانسبيكسيون دو كود حاجه سميتها انسبيكسيون يعني هو غيجينيري دي كود au moment de l'exécution. Alors, est-ce que vous préférez هذه ولا انني نimplémenter ولا ديك اللي درنا في لاصون Retournons. يلا. La deuxième chose, donc j'ai enlevé donc la méthode et l'attribut en clic. خصنا نضبطوا لي اي دي دابا الاي ديات الا خليتي الاسماء هكا ايديت تكست 3 ايديت تكست 1 ايديت من بعد ملي غيكتبوا لي زاكتيفيتي ما تعرف لا مين يجيوك لحقاش غيقترحهم عليك كاملين واش واضح الا كنتي درتي ايديت تكست من واحد مثلا ل 10 غيقول لك واش بغيتي 1 ولا 2 ولا 10 ما بقيتيش تعرف شكون سيتو لي زاكتيفيتي كانوا بزاف il faut donner une valeur une signification donc zone de texte الاولى دونك يلا فالور الاولى سميوها ها خليو ايديت فالور صافي بنفس الطريقه سكات بلاي فالور 2 لينير لايوت فوسطو لي بوطون لو بوطون واحد البوطون نسميه نخليو بي باش نعرفوا بان في البوطون بي بلس درنا بي ملتي هي اللي درنا اغوش ياك بي ديفيزي بي ديف زيد بي شنو موان بي بلس هاد الاي دي دونك كوتي جافا جو في لي ريكوبيري مثلا هاد بي بلس غتريكوبيرها ب ار بوان اي دي بوان بي بلس داكور اوكي تكست فيو بالنسبه للريزولتا هنا هذه البلاصه فين غتافيشي لو ريزولتا سميه مثلا لابيل ريزولت ريزولتا ماشي مشكل اي ليماج خلاص ما درناش حنا ما درناش رسمناها بور لانستون نجيو لو كوتي دي كوتي جافا combien de composants je vais manipuler شحال من كومبوزون شحال من زون دو تكست جوج يلا نديكلاريهم من الافضل انك تديكلاريهم جلوبال احسن ما تديكلاري لوكال من بعد تحتاجهم في شي ميثود ولا دونك الفو ديكلاري جلوبال دونك تجي هنا تقول ايديت تكست جو في لابلي شنو اسمها في 1 فالور 1 ولا سمي زون 1 صافي زون 1 اي زون 2
et il va vous demander de l'initialiser عندكم واخا ما محتاجينوش دابا غادي initialiser par nul سالينا هذه les boutons la classe bouton qui hérite de view tous les composants graphiques héritent de view donc bouton il a besoin de faire import donc باش ما نبقاش كل مره importer هاي edit text il a importé اش غنقول importer android.widget.étoile tous les classes اللي كاين في ويدجت لحقاش ملي كنديرو بوان راه كيعطيني كلشي كيعطيك البوطون كيعطيك سبينر غندير له يعطيني كلشي وصافي بلا ما تبقى كل مره تسولني quelle où se trouve la classe ok le bouton غادي نسامبليفي ندير B1 B2 si vous voulez ولا نعطي المعنى B+ ها لا احسن يكون عندها المعنى لا واخا نخليو المعنى نخليوها بحال الاي دي ها باش تجي مناسقك B+, B multi, B moins, virgule B div et voilà يقدر يقول لنا هادو ما initialisين déclaration ici في الاول je vais les mettre nul ici يمكن الا درنا كونستانت غيتخلق مشكل et غنجيو text view سميه résultat او لا label résultat خليو بحال هكا ماشي مشكل بلا ما نديرو alors dans la méthode donc je continue donc qu'est-ce qu'on a fait كل بوطون عطيناه l'Android texte ديالو عطيناه بالحروف sinon je fais juste pour la vidéo ici بانه ممكن دير string slash وسميها مثلا انت plus comme ça يقول لك ما كايناش تقول له je vais le faire je vais le créer اعطي لا فالور تقول له مثلا هذه لا somme une fois je fais ça automatiquement il va l'ajouter où il va l'ajouter dans le dossier value ici string.xml غتلقاو واحد البلاصه سميتها sum او une balise qui a le name sum en bas bien sûr شفتوا plus la balise name plus égale sum ok واضحه الفكره mais نمشيو حنا مع لي بوطون اللي درنا قبيله donc juste je vais faire plus ici d'accord continuons alors شنو هذا classe Java ok, on a déclaré les éléments. Récupérons les éléments par ID. Donc, je vais faire maintenant la zone 1 est égale find view by ID r.id. Je nous mets la zone de texte de l'autre côté. De l'autre côté XML, la zone de texte. Je nous mets je vais ID. Voilà, donc je edit valeur 1, edit valeur 2. Ok. Donc je vais faire point edit valeur 1 et la zone 2 point égale find view by id r.id point valeur 2 edit valeur 2 attention ماشي zone de texte qui a défini la valeur 2 je peux ici contrôler les zones je peux faire if zone 1 ولكن حتى كليك على البوطون المهم نشوفوا دونك point get text qu'est-ce qu'elle retourne qu'est-ce qu'elle retourne object ماشي string malheureusement donc خاصك دير to string مزيان الا كانت égal à nul ça veut dire il n'a rien écrit او لا elle est égal à chaîne vide واضح نقدر دابا نكونترولي ونطلع شي تواسط قلنا الميساجات نطلعهم في التواسط اوكي ok d'accord donc بنفس الطريقة شنو ريكيبيريو alors 4 boutons عندنا دابا انا ساليت لي زون دو تكست je fais les boutons donc عندي B plus ok et ici il va faire R point B plus نيت سميتها B plus ok heureusement que find view by id راه كتريتورني لو تيب راه كاين توقع واحد الكونفيرسيون مي راه خصك دير انت الكونفيرسيون مانيوال دونك alors je fais 4 boutons
زيد et in edit text. Donc edit text ميتا label résultat. Bien sûr souligné هنا إلى ما بالش. Donc B plus شنو نديرو هنا B multi et B moins et B div. Ok. De l'autre côté نحاول ندير بحال B plus باش نبقى دونك بوان اي دي غادي يعطيني دونك بي شكون اللي مناسبه هنا فين سميناها بي بي ملتي نتفليكس امل كنا سميناها كوم سا اي بي موان بي ام بي ام بي ام بي ام فوالا اي بي ديف بي دي بي ديف اوكي جي انيسياليزي مثلا لوبجي هذه بحال درتي نيو ولكن خديتي هذاك الكومبوزون اللي غيترسم لينا في الجرافيك اي لو ايديت تكست مزيان جا وقت لي زيفينمون دابا اوكي maintenant les événements نقدروا نقولوا عندنا ثلاثه الطرق سيتو على لي بوطون الطريقه ديك ديال كدير اون كليك هذيك باينه قلنا الطريقه ديال دير في سطر واحد كلشي الكود والطريقه ديال دير ليستنر يكون جلوبال على الكتوت لا كلاس وكاين حقا واحد لا ميثود ان دير ليستنر يكون خارجي برا وتبقى تعيط له لكن هذيك ما كيعتمدوهاش بزاف دونك جو في ايسي دو فيغ مثلا ركزوا على بي بلس يلا بي بلس يلا بي لا فيريفيكاسيون ديال لي زون دو تكست واش خاويين ولا عامرين غادي نديرها في لي 4 بوطون لا فوالا بيسكو غنديرها في 4 بوطون يعني كاينه الاعاده اون بخون كوبي كولي بالاحسن دير اون ميثود لا ميثود غتكون برا ياك الوغ لا ميثود فاش تكون برا خاص تعاود تقول لي شنو هي لا زون دو تكست شنو هي بوطون شنو هي كذاك مي اوروزمون انني ديكلاريتهم اوروزمون انا ديكلاريتهم جلوبال اوكي دونك غنسميو هنا مثلا لا بيبليك ولا بروتكتد نقدروا نديروا بون غادي تستعمل غير هنا كنستعملوها غير هنا الا كنا غنستعملوها غير هنا با لا بين بريفيت est-ce qu'il va retourner une chose non je vais vérifier باش فين ما نحتاجها vérifier donc les zones de texte اوكي et لاحظ وسط هاد فيريفي عندي الحق نخدم على زون 1 هاي بوان جيت تكست هاي كاينه بوان جيت تكست اوروزمون نحاولوا نديروا ايف وحده باش ما نكثروش علينا ولكن خصنا نديروا روتيرن خصنا نعرفوا واش كاين خطا ولا لا نديروا بوليان اوكي بوليان اوكي ولا نديروا انت روتيرن 0 روتيرن 1 اوكي الا كان خطا الروتيرن فولس سينو روتيرن ترو اوكي دونك كنمشي لزون 1 نحاولوا نجمعوا الكود زون 1 بوان جيت تكست شنو كتروتورني ان اوبجي ياك زيد كمل بوان جيت بوان تو سترينغ الا كان خاوي ولا الاخر يعني ضروري ما يعمر ياك وعاد عندنا مشكل ولا ما كانش عدد مشكله اخرى هذه مازال في ما يكونش عدد ممكن في الجرافيك الا مشينا للديزاين عندنا زون دو تكست دو تيب نمبر سمعتوا ولا عندي واحد زون دو تكست هذه تدخل لها الارقام ممنوع تدخل لها الحروف كان ممكن نديرها ونتفادى كاع نفيريفي ولكن ماشي مشكل ما غنفيريفيوش الاعداد نخليوها حتى الان نفيريفيو واش خاوي ولا عامر صافي اف زون دو تكست الاولى اللي هي شكون اللي هي المولات شكون هي بفالور 1 واللي هي في ديك السيمين راه هضرنا عليها هذه اوكي ريدوير هذا بور لانستون donc où la zone 2 point get text point to string égale chaîne vide. Pour remarquer, il faut faire deux égales. D'accord? Je vais simplement faire un return false. Et si if ما كانش vrai ما دخلناش ليها ندير return true. ما نديرش if else attention sinon غادي يبقاو لي return non visible pour le return. اوكي entre temps ما بيناتهم ممكن نلونسي واحد الميساج ياك باش ما نعاودش نلونسي ميساج كل ما في الكود نلونسي دابا دونك نحاولوا نديروا التواص بوان ميك تكست هنا خاصني 10 اللي تكون لاكتيفيتي اللي كتيريتي من كونتكست ولا تدبر عليه ديروا في شي فاريابل الهدف هو نجبدوا هذه جيت ابليكيشن كونتكست اوكي مي الا درتي 10 مقبوله لحقاش تاع اكتيفيتي كتيريتي من كونتكست en contexte راه interface ou la classe abstraite puis le message puis la durée ما يمكنناش ندخلوا فالور فاردين علينا ناخذوها من هنا زيد وفي اخيرا بوين شو اي فوالا لو ميساج دابا اش غنقول له remplir les valeurs اوكي
اي باش نقترحوا عليه يغومبلي ممكن نمشيو ليكس ام ال ونديروا واحد الاقتراح اندرويد دو بوين هينت بحال بلاس هولدر. ندير من عندي نقول له مثلا دوني ان نومبر ici nombre 1 le nombre 1 هنايا texte oui باش ما تبانش ميكرازيه وي سي فري زون دو تكست هادي فين هو ليدي التكست الثانيه باش نزلت لتحت شنو سي با فوالا نحيدو هادي ونديرو دوني لو نومبر 1 والاخرى نقول فيها دوني لو نومبر 2 داكور. هادي باش تافيشا واحد التكست ملي كتبغي تكتب كيتمسح صافي هادشي اللي كاين. رجعوا للكود سي فو بلاي. دونك فيريفي لي زون مزيان. امتى غادي نعيط لهاد فيريفي لي زون؟ ما تقوليش غنعيط ليها في الديماراج ديال لاكتيفيتي حتى يعمر ويكليكي على البوطون. يلا غادي نخدم بي بلس. يلا بي بلس زد بوان set on click listener. Qu'est-ce qu'il attend ici? Qu'est-ce qu'il attend? Il attend un objet de type on click listener. Mais on ne peut pas créer un objet de on click listener. حتى نيريتيو منه عاد نقدر نكري اوبجي باسكو on click listener c'est une classe abstraite 100% اللي هي انترفاس. واش واضح؟ خاصني شي حاجه تكون تيريتي. دونك الا درتي 10 كاين دي كود كيديروا 10 سكي 10 سي شكون هو 10 هنا؟ هي لاكتيفيتي يعني هذه كلاس. يعني خاصك دير امبليمنت اون كليك ليسنر ويفرض عليك اون كليك. ولكن المشكله تولي اون كليك وحده 4 البوطونات ياك. اذا في وسط اون كليك غنبقى نقول شكون اللي كليكيتي واش كليكيتي على الان ولا الدو ولا التروا. نبدا نحدد مع البوطونات ديك الساعه ندير واحد. سينو كيس كيل فو فير لاستيس اللي كتستعملناها في شكون نرسم هي دير لداخل هنا. دونك كدير نيو. دونك لا كلاس اون كليك ليسنر كاينه فيو هي عطاني فيو فوالا اوتوماتيكمون عطاني هذا لو مورسو دو كود. اوكي هذا اوتوماتيكمون. هذه راه اوبجي وفي نفس الوقت كلاس وفيها الميثود ديالها. ملي لغيت اكزيكوتور غيعيط الاون كليك ليستر بوان اون كليك. دونك ايسي كيسكو جو في فير لو كالكول. الوغ لا سوم غادي نعيط لفيريفي بعداك. نعيط لفيريفي زون. اوكي فيريفي زون اش كتروتورني بوليان اسمه تيست مثلا. الوغ شنو اللي مهم عندي فاش ترجع فاص ولا واش ترجع ترو؟ فاش ترجع فاص درنا طواس تاعك. فاش ترجع فاص درنا طواس اي وقلنا بان الا كانوا خاويين طلع لنا ميساج. غادي نشوفوا اف ترو عاد نحسب مزيان. اف خرجت تيست. هذه غير زياده ممكن ما ديروش نتوما. ممكن نتوما كل بوطون تفيريفي فيه غير باش ما نكتبش الكود بليزيور فوا. اف ايغال ترو مزيان مزيان. كيسكو جو في فير خاصني كالكولي. خاصني دابا ملي ندير ايديت سميناهم زون اياك سمينا الزون تكست الاولى خاصها تبان لي. دابا المشكله لو كان كنت ديكلاريتهم غير هنايا ياك وبغيتي تقلب عليهم في وسط هاد لا كلاس ما يبانوش باسكو هادي كلاس لوكال. يقول لك ديكلايهم جلوبال. في ليكزومبل ديال سبينر وانا ديكلاريت الطابلو تي طلعته كان في الاول في اونكري طلعنا جلوبال. السبينر رجعته جلوبال. فايند فيو با ايدي داخل اونكريت ولكن الديكلاراسيون دو لا فاريابل ولا دو لوبجي سي جلوبال. دونك نمشي دابا وقت الحساب. يلا دونك نديكلاري انت انتيجر سيرتو لا كلاس انتيجر دو جافا. سا سي لا فالور الاولى. دونك يفو كونفيرتير كيما اتفقناك ولا ندير كلشي دقه واحده باش مابقاش نديرو انتيجر اس تساوي كل واحد نجبد له لا فالور. انتيجر بوان فاليو اوف. لاحظ فاليو اوف تعطي لها سترينغ ترجع لك اونتي. شكون هي هاد سترينغ؟ هي زون 1 بوان جيت تكست. وعلى ذكر جيت تكست كاينه سيك تكست الا بغيتي تعمر الزون دو تكست بوان. وغادي نشوفوها هذه في ايديت تكست غادي نحتاجها. بوان تو سترينغ ضروري فوالا. هذه اش غدير؟ غادي تكونفيرتي لا فالور كي اكزيست دون لا زون دو تكست الاولى هذيك اللي الفوق وتحولها لك الاونتي. مي انا بغيت ندير بالزربه الحساب نكمل الخدمه. انتيجر ثاني بوان فاليو اوف بنفس الطريقه لا زون 2 بوان جيت تكست بوان تو سترينغ. اوكي فاليو اوف خصها او ماجيسكول اللي كتبتها كلها بيدي
فوالا رجع السطر هنا ماشي مشكل المهم باش يبان لكم الكود فوالا اوكي صافينا اذا هذه كامله هي لا سوملا مازال عندنا مشكل هنا تقدر تطلع اكسبسيون الا ما كانش شاند كارت تقدر دير ان تراي كاتش وتطلع لنا ميساج كاتش بلاصتو تطلع تواص مثلا تقدر دير تراي مثلا كاتش اكسبشن كيما قريب داكشي اللي كديرو اون سي شارب X et vous faites ici qu'est-ce que vous pouvez faire soit تكون موجد شي لابيل تعرفي فيها الميساج soit un toast fera l'affaire je vais le laisser comme ça نديرو lancer toast message الميساج هنا غيكون غتقول شان او لا ماشي نومبر يعني ماشي عدد هذا اللي عمرتي سي كلكو شوز اما الا درتي زون دو تكست انبوت تيب نمبر هذيك الساعه ما تحتاجش هاد القضيه ديال النمبر تقدر ديرها في اوتو اوكي مزيان دابا اش غنديرو وقت لافيشاج فين بغينا نافيشيو في هذيك لابيل ياك اللي سميتها نطلعوا لا فاريابل سميتها لابيل ريزولتا ياك وفي الاكس ام ال ريفيرونس ديالها هي لا هي شنو مازال ما ريكوبيريناش سي فري كنت نسيت انايا بوان اي دي بوان سميناها لابيل ياك لابيل ريزولتا هذه اللي كاينه في الاكس ام ال ياك هاي باردون نمشي لها ديريكت من هنا هي هاد ايديت تكست هي هاد ليليمون اللي غادي نافيشي فيه لو ريزولتا دونك سميتو في هنا فاريابل اوبجي سي لابيل ريزولتا دونك comment je peux afficher un message label résultat il faut faire set text مزيان s.toString et on aura fait là ممكن تافيشي معها ميساج تقول résultat est égal plus d'accord واش واضح شحال من بوطون درنا كودي دابا واحد ها ميثود اون كليك ها بي بلس دابا خاصني ندير نفس الخدمه البي ملتي البي موان البي ديف مي ساشون بي ديف خصني واحد تزيد واحد الفيريفيكاسيون على القسمه على الصفر نفيريفيها قبل ما نحسب واضح الفكره واش واضح اكزيكيتون دابا جو بونس لو كود est prêt notre téléphone donc هنا غادي رينيسياليزي لاكتيفيتي فاش غتمشي كتعيط لا ميثود اون ديستروي وغتلونسي وحده جديده ودير اون ستارت اون كرييت حيت كاين مراحل ديال لاكتيفيتي اللي هما دي فونكسيون وسط اون لاكتيفيتي حنا كنمشيو ديريكت ليكريت هي بحال نقولوا لا فاز قبل ما تافيشا هو غادي لونسي il va générer la PK d'abord il va le copier في التليفون bien sûr il faut pas avoir d'erreur grade باش تبقى تبلوكي هنا Alors, sur le vidéo. Donc, on va tester donc de corriger l'erreur par casting. Donc, il y a la zone de texte. Donc, on dit là, edit texte. Léora, edit texte. Non, c'est dans le casting. Les codes les anciens, ما كانوش يديروا ديما هي لي كود. باسكو في جافا il faut خاصك تضبط لي تيب، ما يمكنش غادي تقول لي هو يستنتج واخا هو كيدير شي خدمات ولكن دونك بوطون افتو كاستينغ يعني بحال كدار درنا في داتا جريد ياك فاش كدير كونترول زيرو كتحولها لتكست بوكس كتجي قدامها دير اونتر بارونتيز لوبجي تكست بوكس ولا دروب داون ليست سي اللي باقي ما درنا دروب داون ليست يقدر يكون هذا هو المشكل لكن ما عطاناش ميساج ديرور هنايا pas de message d'erreur et ici شنو هذا label donc c'est le text view et voilà exécutons donc je pense que هذه l'erreur donc on a oublié de mettre l'activité الثانيه اللي زدنا هنا تكون هي اللي عندها الانتنت فلتر هو كيزيدها باغ ديفو ولكن خصها تكون الوحيده في الفيشي ملي كدير اكتيفيتي مره اكتيفيتي كيبقى يزيد هو انتنت فلتر ويدير هنا مين بلا ما يفيريفي واش كاينين قبل دونك انا غنفيريفي بان كاين غير وحده فوالا كتب بان كاينه غير وحده دابا جو ريكزيكوت اوكي affiché اذا كان المشكل في الديماراج دونك كاين l'activité qui sera démarrée يلا on fait le test on va faire le test افري تيست يعني صحيح غنكتب هنا 10 ندير هنا 20 جو كليك سور بلس
هادي بلوس دابا شكون هي بلوس هذيك النجمه واقيلا خلطنا دابا لي بوطون جو كليك ايسي ها هي بعدا بلوس شوف ريزولتا ايكال 30 مازال نديرو ان بتي بو دو ديزاين لاحظوا لا فوتو حتى هي اللي اجوتينا ايماج فيو ها هي اللي درنا اوكي ماتنون لي زيرور كوا ما بدلناش ليماج في الكور درنا هاد ليماج نيت لا جات هذيك نبدلوها ماشي مشكل سي فو فولي دونك مثلا بغيت تشونجي هاد ليماج جو في الي فيغ ديزاين فين هي ديك التصويره نمشيو ليها كاع بالكود حنا نمشيو لها نيشان فين هي التصويره سي لوكازيون دو فوغ هادي ايماج فيو فوالا هنايا غادي نجيو ندير دراواب هانتي دراواب نيج جاي فوالا هادي طريقه باش كنعيط لا فوتو من فيشي اكس ام ال اندرويد نيج داكور اوكي غي اكزيكيتون انا جو في اكزيكيتي ماتنون مي غادي تاخذ لا طاي كبيره حيت لا فوتو عندنا كبيره في هذا الحال نورمالمون لي فوتو كتكون حسب لا طاي كدير اون فوتو كتعاود ليها بزاف المرات فوتو وحده وكديرها بليزيور طاي باش ياخذ هو لا طاي المناسبه كاين فوالا هي خدات ليسباس كامل حتى البلاصه ديال الريزولتا ما بقاتش كتبان دونك نديرو مثلا هنا 10 هنا 20 كليك سير بلوس هي ريزولتا ايكال 30 ياك باينه تما غنشوفوا الاخطاء دابا اخطاء عمرتي شي حاجه لا هذيك دابا الا درتي حروف ما درناش الميساج درنا تريكاج انا كنستنى تطلع ديك فيريفي انا درت لها غير شان فيد الشان فيد ماشي هي نيل نقدر نبدلها انا ونقول له if is null et if is null اوكي لو ميساج ديال مال فورما هذاك اللي قلتو ديال لو فورما ما مزيانش غادي نشد الطواس فين نديرها فين مشى يلاه وزياني وي فين مشي غنمشيو للبوطون لي ستنر زيد لي ميثود كليك اللحظه فاش بغيت نحسب طلعت ايرور جابتني ليكسيبسيون فوالا لو ميساج بيان سور غادي نقول لك فورما ان كوريكت هنا غادي يحل لنا واحد المشكل دابا طواست هذه اللي درت هذه ديال الميساج كاينه وسط اون كليك ياك والاون كليك كاينه وسط لا كلاس اون كليك ليستنر كي لوكال وانا ديس ديالي اللي بغيت نعطي الاولى شنو هي الكونتكست الكونتكست ما عنديش هنا عندي في لا كلاس اللي الفوق كي غندير فهمتوا دابا المشكل دابا علاش كنديروا داك كاينه واحد لاستيس غادي تشد هاد لا كلاس سميتها مين كالكول اكتيفيتي بوين 10 وانا فكيت المشكل طلع حتى الفوق عاد هبط هكا باش ما يوقعش كونفيزيون لحقاش 10 هنايا الداخليه غتعطيك غير لوكالمون ما تعطيكش ديال جلوبال ولا تقدر ديرها بشي فاريابل اوكي نجي اكزيكيوت باسكو ولا في الاول نديكلاري واحد فاريابل سميتها كونتكست جلوبال كاين واحد الحل الفوق ونعمرها وسط الاونكريت باش تبقى معروفه في اي اندرو اوكي دونك لي زيرور ياك دابا راهم بجوج لي زون دو تكست سون فيد فوالا فورما انكوريكت سبقات تريكاتش ما جو من اتوندي با سا كنت كنستنى تطلع ديال فيريفي اليوم غادي نفيريفيو نشوفو دونك الا درنا هنا 10 كتطلع وحده فورما انكوريكت مزيان الا كان تريكاتش في لافير نقدر نستغنى على لا ميثود فيريفي ياك هذه واحد هذه قضيه مزيان ما نديرش كاع انا فيديو دير تريكاتش اي جو فيني نديرو دونك لا فالور كوريكت بلو